من المدبح لواحد من أهم لاعبي الزمالك. اتولد سنة 1939 بحي المدبح، وكان والده شيخ الجزارين وواحد من أهم المشجعين للقلعة البيضاء. عبده نصحي انضم لناشئين الزمالك وهو عنده 15 سنة. تألق نصحي مع الزمالك لغاية ما شارك مع الفريق الأول وخد معاهم بطولات كتير، منها 3 بطولات دوري مواسم 59 و63 و64 و6 بطولات لكاس مصر. لعب في النادي من سنة 1955 وفضل معاهم لحد سنة 1965. كان النقاد بيقولوا عليه بولارس بسبب قوة التسديدات اللي كان مشهور بيها، لدرجة إن اللعيبة زمايله في الفريق ما سلمتش من تسديداته، زي ما حكى كابتن حمادة إمام لما جت واحدة منهم في وشه. وخلال مسيرته شارك عبده نصحي في فيلم حديث المدينة. اتوفى نصحي سنة 1992 بعد مشوار حافل من البطولات مع القلعة البيضاء. ودي كانت قصة النهاردة من اسمك مش غريب. حابين نتكلم عن مين تاني في الفترة دي؟